السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي هانيه؟ اموركم بخير وعلى خير. هانتوما الجديد ديال جريدتي المتنوعة ديال اليوم. غجبنا لكم قطعه ارضية كتواجد في مدينة مراكش، جات في بالضبط في المحاميد 9، جات حدا دوار السلطان. هانتوما كتشوفوا في هذا الفيديو هذا. بالنسبة للمساحه ديال هاد البقعة ارضية راه فيها 60 mètres carrés. هانتوما هذا هو سميتو المكانة ديال هاد البقعة هادي. بالنسبة للمساحه كما قلت لكم راه فيها 60 mètres carrés. بالنسبة للثمن 26 مليون، هذا هو الثمن ديالها. المهم الاخوان الاخوات، غادي نحط لكم الرقم الهاتف ديال مولات هاد البقعة هادي، غادي نحط لكم في صندوق الوصف اللي بغى يتواصل معها ولا اللي بغى يشوفها. الرقم ديما تيكون في صندوق الوصف. والله يوصل، الله يسخر الجميع يا ربي امين. وبالنسبة اللي عنده شي عقار ما عليه غير يصيفطوا لينا في رقم الواتساب ديال جريدتي المتنوعة، حتى هو راه كنخليه في صندوق الوصف، ويكون مصور مزيان، يكونوا التصاور مصورين مزيان وفيديو وجميع المعلومات على العقار ديالك، والله يسر لك الامور. ودابا غادي نخليكم باش تكملوا هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.